السلام عليكم. شركة ريلمي بعد ما وقفت انتاج الجهاز ريلمي سي 55 لازم تنزل جهاز احدث من عنده وافضل من عنده من ناحية سعر ومن ناحية مواصفات. ايش راح تنزل لنا من جهاز؟ تعالوا نشوف. نزل الجهاز ريلمي سي 67. شنو سعر هذا الجهاز؟ سعر هذا الجهاز ب 240 الف دينار. هذا الجهاز ضد المي بمعيار اي بي 54، كذلك المعالج مالته من شركة سناب دراجون، بالاضافة الى كاميرا ب 108 ميجا بكسل. بطارية هذا الجهاز 5000 ملي امبير وقدرة الشحن 33 واط. شكله فد شي خرافي. تعالوا خلينا نشوف الجهاز. الجهاز مقاوم للماء والغبار بمعيار اي بي 54، وبهي السعر الجهاز يكون بذاكرة 256 جيجا بايت والذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت زائد 8 جيجا بايت، يعني 16 جيجا بايت. الجهاز يكون بسماعتين ستيريو ويدعم شريحتين اتصال مع بطاقة ذاكرة خارجية تصل إلى 1 تيرا بايت. بهذا الجهاز صار ال notch يعرض الإشعارات مثل ما موجود بالايفون. شاشة هذا الجهاز من نوع اي بي اس ال سي دي ب 90 هرتز بقياس 6.72 انش، نسبة السطوع 950 nits، معدل كثافة البكسل 392 بكسل الكل انش. شكل الجهاز الخارجي جدا انيق، يكون بكاميرتين خلفية و flash LED. شركة ريلمي خلت بهذا الجهاز الكاميرا الأساسية 108 ميجا بكسل وبفتحة عدسة 1.8، أما الكاميرا الثانية 2 ميجا بكسل وبفتحة عدسة 2.4. أما عن الكاميرا الأمامية 8 ميجا بكسل وبفتحة عدسة 2.1. أما بالنسبة لمعالج الجهاز فالمعالج من شركة سناب دراجون 685، 6 نانومتر. معالج الرسوميات راح يكون ادرينو 610. ملحقات الجهاز، يجي ويا هذا الجهاز cover جيلاتين شفاف وشاحنه بقدرة 33 واط وكيبل من نوع Type C. عن حماية الجهاز راح تكون بصمة الأصبع مع زر ال power الجانبي. بطارية هذا الجهاز 5000 ملي امبير وبشحن سريع 33 واط سوبر VOOC. الوان الجهاز، راح يجي الجهاز بلونين، اللون الاسود واللون الاخضر.